ati hararge ati arsi ati jim ati marre sigale ati wallo ati marre tara takka wallo fi arsi tara takka arsi fi hararge tara takka garte jimma fi arsi فما لهؤلاء القوم مال من نقول لا لدن نمني ولالا يفعل ما يشاء قومي تنا إسان إيسونس متانا منيات إيجا مال مني كنا أمتا بادية خيسا كنا والقدو سنو بادية كليدا كنين شت والبربادني كنا والقدو سيقول جرا الحسد والبغضاء تنقى ويتهلك الشار لا لد ورسن ور إيمان قرتي صلاة أو صلاتني بهم بياكم بيا بهن جرا لا يعرفون ربا ولا رسولا أمة شهادة برا ديسي شهادة برا والقبسيس ماذا تقول ما جتان سيقاله أكنا خيزة جرا تنقى دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم هي الحالقة حاد لا أقول تهلك الشارع ولكن تهلك الدين دينها ديفيد والذي نفسي بيدي والله ربي قرتي لبون تيار كي ساجرتون كخده لا تدخلون الجنة جنة سنتن حتى تؤمنوا أنقا أمنتنت أنقا ربي تكشت أمنتنت لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا إن سنتن جنة أنقا أمنتني ولا تؤمنوا حتى تحابوا أنقا والجالة تنت أي سجن مي وري والجالة هل أهل السياسة والجالة تني وري سياسة قرتي جاهلة أوف وري سياسة مخلوقة أوف هو الجالتني سببا سياسات قرتي نما مؤمنات وكون جبني سببا سياسات نما مسلمة جيسوف قرتي ديمني سببا سياسة مخلوقة فوقتو تناف سيقولي كافرة قرتي سبا خينياتو كافرة مسلمة قرتي كافرة سبا خينياتو مسلمة سبا برار رجالة انجاني قباني أليس تنقرتي مفكريمي تنامي تناف تهلك الدين ونجوفتنا نقول رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه تهلك الدين سنجل توت فتفكر سيقاله كافر سبخياتي تو سيقاله مسلم سبب برار رقرتين عجالة أعوذ بالله إذن تهلك الدين ويتجانا كان كنو بغدي في قرتي جبا في وانيون جاتشو حاسدة قومي حاسدة سيقاله سياسة وايد دون قوتمت هستيداني قوتمت جباني قوتمت سيقاله وهكذا سياسة بيا برامو سياسة قوتو بياتي سياسة سبا سياسة شنيتنا يون ديف لك أو منتون قوتو بدين سي خيسان قرتي فقون جيرو بير جالتني جبتني لفقرتي إثوبيا تنخيس وني قرتي سبكنا ماري كنا من تكشو كنا تون أبامتي ربي أبامسيسي يقول بيوم ما تكتي يون تين كيني هذا نفرده إنجيل واني كنا يو تكتي وان سنكازن خلاص بتك يو تك ملء أكبيوم ما سياسة كبيات أوفن سياسة غندان جيرتو سياسة سبان جيرتو سياسة شنين جيرتو يقولوا جرا إنجيرتو بيتي وان تنخيزت توفن بيو إثيوبيا ياندان بيو إثيوبيا ياندان إذن توني قرتي إلى قيام الساعة يا ربي قرتين دبم سيزين إسان كيسا يو أن تنفوده قرتي ربي دبم سيزين إلى قيام الساعة كلمة ديم وديم نما يدو مشغولة تته نما يدو صلاة تدب نما يدو عبادات تدب نما يدو برنودة تدب قرآن تدب ترى كيسا يدو تدب إسلام ما تدل أن لفتين يديك خين إسلام ما جالت تجبته سيقله أمن تاج فرّو وهم ما جالا من الذي قال لك أين يجيكس ما لبو خي أجب أبدا نتي إسلام ما ردو جالا با
إسلام ما ترنو جالا نمبر وانتي إسلام منوت مبين مبين سيقولوا جرا مالي نياتا سنغرتي سنمان كونكو قوري نياتا غردا سني سنمان قوري نياتا غردا سيقولوا ورما تكونوا غرا مارن تكوتانا ويا رب والله وبالله تكاتو كوتاتني بيتن أما اللي تقومت أما جيدودا تقومت أما جيدودا تقومت أورمون تكا تقومت أبدا لا يوجد أبدا فرنجينو تكنتاني عربني تكنتاني أورمون ليس تكداد سومالين تكادا كدادي سومالين تكدادي تكا أبدا تكنتان وري أفان تكدبت إسلام ما آمنتين تكا آدان تكا والتاني أتخا أمنتين أدى سيقولي خاكوتا أنغرتي مال يتي أوفتو تقو دادني تجيبا إنجيرو يجو والصبو غاريمت أبدا دين غرتي أولا دين الإسلام إسلام ما يجون لفيتين يتيغتين يغرتي أباخيا إسلام ما وجي تمنجو إسلام ما وجي تمنجو نمان فارسنا فارولين بريدا متي كيستنا من كينيا هندو وانا من قبلنا ما فارس فارون دانغا دبري عرب يتي وري جابان ما كجابان كيستي نمني دانغا دبرسي سفارسي سي عرب سيدا مالف نمني وانا تنقمني نهر سفارسي وجاتو وانا تنقمني سي عربسا غرا لچتو اني فريني نساچي تالا وانت ايه غرا لچتو فيغا دوبت الله هباء منصورا وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا فريني نسا دوبت الله كاسيفي وكلي سيبوسا دورت الله كلي سيبوسا فارون بريدامتي حميله نمت قولون نما ججبيسو جباد بريده جرتا بكسن سري فدوچون سري كيكني غاري كيكني حسدين بادن كيك غاري لنجرا كيك اكيسان كيك فكيسني كيسان نما عربسو كيك فكيسني كيسان نما ورانو أكوان أمتي هاساني فكيساني نما تقوها كيساتوكو بكمال نمو بفسنين التوفيسه تشوف بريتشي كلاري دي بيك إيقا فكاتا وسلال تو كيقا فكاتا غروك إيقا كان كيسا قريجير جيرا كاسيسون كيقا ساني ميتي كيقا كل تأوني الرابعة أكسيني بؤاك أبدو يؤوني الرابعة أركيتا أوني تتر أما نما غري فكينيا ورا شيكوتا جدوتي فركينيا هدو والكي ويرو توكو توكو بروفيسور اللي والكي دكتور والكي انا قادي والكي نمو اكا ولدي هاتون اكا هجي ساتي والكي انا فكينيا نما شيكا توكو يونما توكو غران إسا جالو في إسا جالا بيكمون كدأ نبوتئي دبينها سياني ميكي ربو ما نكلاسنا ما حاكم مجدا أكا نمكو نكلاسنا كم نكمي بيكي دبين تنجاب سبا دبينها سياني ميتي ربو ما نكلاسة ساحاكين إخلاص هيك مالك وانسي في ربي قفت بيت مالي لم برابي كودن داود إخلاص جتشون أن تخلص شيئا إبادة ربي كيستي وان تقوي تهجت كل ما لغا فارو قرنا ما أسين ستة فرصوف نمني حاجة أكا دائما تهدي إخلاصا قبو جدان علماء نما دائما برا دابتي يو فارسا قلت لين دقو يو ربسا قلت لين دقو إخلاص يجون إسساني أكست إخلاصكم كله نما سيقرب صوفي نما سيفارسو ليس براتي والكتاهو إخلاص قباتو يجون وني دنديتي ربنا مغريكن وربنا حاكمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إجولي حرر جدني إجولي سيكومندو إجولي أرسي جدني والروتا إيغا والجيسات ننجر تنيف نمني شيكوتا اللي ماليف وان كان الرتج الإنسفلة تنين ندبه قالني اسم ربي كيساني قلتتا ربي بحرأتي اسم باسي قار سعودي سن كيسا اسم دبرسي وان اسم مناباتنيه بكا رزق ايتين اسم قهي قالني اسم ربي كيساني ديبتا ايغا والجيسو تهي عمانتاني اللي توكو اسم ورموماني اللي توكو والبلسوم ساهتنين هنجرتن بيتك بلسوم ساهتنين هنجرتن إيني اسم والجيسي تنسوني والله قياك إياما واني نمني صدركا درارت الرقافة تمون إيغا بيك إيغا والله فاسنتين فكاتين نمني إيني جيغسوني من يالا رقون دندي نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه
لزوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن بغير حق جدا جرون دنياتني ديغمو ويجد أنما تقلبون إسابة در حق عملت إسن حر حق عملت لبو والبليسات ننجرتن حق عملت إيغا ولي جيسات ننجرتن أبوكني سلبنا فول دري ربي تتقافة تمتن جروتي سن تبدا ربي جروتي سن بليسة حررقي جتي أرسي جتي مسكينة منو ميالات إيغا جي إسر جيجي سن أكي يعلمو هندندين مزرعاك ساياتني بك ربي ورزقي إسني باسي ياتني كوني حررقي كوني أرسي جتني واني إسن والغرات ننجرتن كوني فول دري ربي تلي إسن غافة تشيسا إسن غافة تشيسو قف أصوهن تاني جروتي سن تلي بدا بيك نما إيغا نما جيساتي ننجد ربي إساؤوليتي ننهنبول إيغا والجيساتي ننجرتني dhaabadha walirraa dhaabadha jarana waan fokkataa argutti jirra waan fokkataa dhiyuma tana arsii fi ammootu wallo jedhan amma arsii fi ammootu harargee jedhan maali balaan akkana sila balammaan akkanaa maa inni kun marti keessan aqlii qabdan aqlii qabaannaan hiyyummaa keessaa bahetanii karaa baharaa san deemtanii cinqaa meeqa keessaa fuudhee rabbi achi isin baase sila ka namni keenna akkana wal godhu maal goonaa dallaala arabaa komannaa yure ka ujoollee keenna hin qalanan ka ujoollee keenna ibidda itti qabu maal goonaa ka arabaa koman ka namni keenna akkana wal godhu hidhii wal tarsaasu maaltu akkana taa'ee mullaaqii wal tarsaasu maaltu mukaa waan arge wal godha abboo rabbii keessan sodaadhaa jirana rabbii keessan sodaadhaa rabbi isinitti dallana rabbi gaafa sitti dallaneetiin hin jedhe jiruuteettu si bada jiruutu si badaa dhaabadhaa walirraa waan fokkataa maaltu liivii taa'ee akkanatti kuni arsiidha kuni hararge an har'a harargee qabe an har'a arsii qabe jettanii jirana kuni salphinna namni sheekaallee waan kana hin cal'isinaa ujoollee tanaan dhaabadhaa jedhaanii waan takkaan argin rabbi nu agarsiisutti jira. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.